Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies. مرحبا فيكم فيديو جديد، وهي الحلقة الثانية من لعبة كرة حمراء. يلا نبلش الفيديو. هاي المرحلة الثامنة. يا الله، يا الله. هيك لا، رح ناخد الصندوق ونحطه هون. ناخد هاي معنا. رح ناخد الصندوق نصعد فيه. يا الله، يا الله، شو هاي؟ يا الله، وأخيرا. أخذنا هاي. يا الله، شو هاي؟ يا الله، خرجت بسرعة. يا الله، وأخيرا فزنا بهاي المرحلة. هاي المرحلة التاسعة. رح نعيد هاي المرحلة. رح ناخد معنا الصندوق. يا الله، يا الله. وأخيرا قتلت الوحش وفزت على المرحلة. يلا يلا. فزنا بهاي المرحلة الثانية. نعمل هيك. لقيت. يا الله كيف رح نعمل هاي؟ وأخيرا فهمت كيف رح نعمل هاي. يا الله. يا الله. لقيتها. فزنا بهاي المرحلة. يا الله ليك كيف رح نعملها. رح نعيد هاي المرحلة. هيك. وأخيرا يا الله. وفزنا بهاي المرحلة. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.